أهلا بالجميع على حلقة جديدة ضمن سلسلة الحروف المتحركة حروف العلة، وهذه السلسلة تعتبر مهمة جدا جدا واختصار لسلسلة From A to Z، وفيها أسرار قد لا تجدها في أي مكان، وهي من أفضل السلسلات الموجودة على اليوتيوب. روح شوف هذه السلسلة وادعي لي. هذا الفيديو راح نناقش جميع أصوات حرف الإي، سواء لما حرف الإي يديني هذا الصوت إي، أو لما يجتمع مع حروف أخرى أو حروف أخرى تجتمع تديني نفس صوت حرف ال E. So let's get straight into it and let me get started. السر الأول لنطق حرف ال E إنه يكون حرف ال E مع حرف E آخر في نفس المقطع. فمثلا weak، eek، weak، eek، weak. Eat، eat، feet، feet، eat، feet. Cheek، eek، cheek، eek، cheek. السر الثاني انه حرف الاي يتبع بحرف A، ففي هذه الحالة الحرفين يدوني صوت واحد اللي هو E. E. Cheat، eat، cheat. Treat، eat، treat، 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 cheat. Meat، eat، meat، meat. Teach، eat، teach، teach. هذه القاعدة لها بعض الاستثناءات، وبعض هذه الاستثناءات لكلمات شائعة يكثر استخدامها في الحياة اليومية. فمثلا كلمة head هنا ال AA اداني short E. كلمة bear برضو ال AA اعطاني short E. وللأسف هذه الكلمات ما لهاش قاعدة معينة، ولكن هنا في ملاحظة بسيطة. عادة الكلمات التي يكون فيها AA وتتبع ب THER، فهنا دائما ال AA يديني short E، مثل leather أو weather أو feather. أما إذا كان في الكلمة موجود EAR وبعد الR حرف ساكن آخر أو مجموعة حروف أخرى، ففي الغالب هنا حرف ال EA يعطيني صوت ال earn، earth. نفس الصوت اللي موجود في كلمة turn، مش turn، turn. عادة ال EAR وبعده كمان حرف ساكن آخر يديني هذا الصوت اللي دائما يكون موجود يا إما مع ال IR أو ال UR أو ال OR، زي كلمة word. وهذه النقطة راح أناقشها في فيديو خاص عن وجود الحروف المتحركة مع حروف ساكنة أخرى وتنتج أصوات مختلفة. الآن ستظهر مجموعة من الكلمات، قم بنطقها قبل أن تستمع إلى نطقها الصحيح. meat، feet، cheek، cheat. meat. teach. earn، earth. weather. وكمان ينطق حرف ال E مع البريفكس ري، وهي بادئة تعني مرة أخرى، وعادة نستخدمها في البداية مع الأفعال. مثلا كلمة do، redo يعني قم بهذا الشيء مرة أخرى. أو read. ممكن أضيف البريفكس فتصير reread. أو play فأضيف البريفكس re تصير replay. ما أقولش replay أو redo، no، redo. reread، replay، rewrite. إذا كان حرف ال RE جزء من الكلمة، فحرف ال E يديني صوت الشورت I. reply. report. ما نقولش reply ولا report،
كمان وجود حرف ال A في كلمة تتكون من مقطع واحد ولا يوجد فيها أي حرف متحرك آخر غير حرف ال E ويكون حرف ال A في النهاية، فهنا حرف ال A برضه ينطق A. مثل كلمة may may she she he be may she he be. كمان وجود حرف الدبل اي في نهاية أي كلمة برضو حرف الاي يديني اي tree be knee tree be knee. كمان إذا انتهت الكلمة بحرف A وقبل حرف ال A أي حرف ساكن وقبل هذا الحرف الساكن حرف ال A، فالحرف ال A اللي قبل الحرف الساكن ينطق A. exceed concrete exceed delete. وطبعا أي إضافات مع هذه الكلمات أو أي كلمات أخرى تنتهي بهذا الشكل سواء كانت أسماء أو أفعال. فمثلا إذا كانت أفعال مع الأزمنة لا تغيير في صوت حرف ال A، فمثلا deleted أو مع ال ing deleting. الآن ستظهر بعض الكلمات قم بنطقها قبل أن تستمع إلى نطقها الصحيح. redo reread reply report she me tree knee apostrophe recipe simile exceed delete concretes deleting. كمان حرف ال I لما يتحول إلى حرف E في جمع بعض الكلمات باللغة الإنجليزية زي كلمة crisis عند تحول ال I إلى حرف ال E فهنا حرف ال E ينطق E. crisis كمفرد تصير crises كجمع crisis أو oasis تصير oases hypothesis تصير hypotheses الآن ستظهر مجموعة من الكلمات قم بنطقها قبل أن تستمع إلى نطقها الصحيح. الآن راح أناقش صوت E لما يكون موجود هذا الصوت في حروف أخرى، وراح أبدأ بحرف الواي. فمثلا عندي حرف الواي إذا انتهت بعض الكلمات بحرف الواي فعادة حرف الواي يديني E. فمثلا country أو party أو study أو healthy أو happy. ملاحظة بسيطة عن هذه الكلمات اللي تنتهي بحرف الواي سواء كانت أسماء أو صفات أو أفعال، عند إضافة مجموعة حروف بعد حرف الواي أو إزالة حرف الواي واستبداله بحروف أخرى مثلا عند بعض الأفعال أو عند الأسماء عند الجمع، برضو هنا حرف الواي يحافظ على صوته. فمثلا كلمة study معناتها يدرس، إذا استخدمتها في الماضي درس فتشيل الواي وتضيف IED. هنا صوت ال IE يكون صوته E studied، أو إضافة IES مثلا دراسات أو يدرس في مع المضارع البسيط studies أو مثلا country تصير countries أو مثلا كلمة healthy تصير healthy year قبل حرف الR تضيف صوت الياء healthier أو IEST برضو نفس الحكاية healthiest happiest. كمان وجود حرف ال IE في نهاية الكلمة في كلمة تتكون من مقطعين وأكثر برضو حرف ال IE يديني صوت E. cookie
cookie. calorie calorie cookie calorie. وعادة إذا أضفت برضو أي إضافات برضو حرف ال IE حافظ على صوته كاللونج E فتصير cookies calories cookies calories. وكمان وجود حرف ال EI في وسط الكلمة برضو حرف ال EI يديني E زي كلمة retrieve retrieve achieve achieve receive. وكمان إذا وجد حرف ال E والواي في نهاية الكلمة في بعض الكلمات يديني صوت ال E زي key money money valley key money valley. طبعا لمعرفة الأصوات المختلفة لحرف الواي في نهاية الكلمة ومعرفة الأسرار اللي تخليك تنطق حرف الواي في نهاية الكلمة بالشكل الصحيح في كلمات زي cry أو key أو gray أو country ينصح بمشاهدة الفيديو الخاص بحرف الواي. الآن ستظهر مجموعة من الكلمات قم بنطقها قبل أن تستمع إلى نطقها الصحيح. country study studied parties countries healthier healthiest happiest happier key valley cookies calories crises oases achieve retrieve deceive. من بعض الكلمات الشائعة التي ينطق فيها حرف الإي في نهاية الكلمة وما لهاش قاعدة معينة. adobe recipe simile catastrophe apostrophe karate